سلام البنات، مرحبا بكم عندي في القناة. نتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنقدموا واحد العشيوة اللي كتجي خفيفة ولذيذة. قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. عندي هنايا غنحضر لاصوب ديال القرعة كورجيت، كتجي زوينة، كتجي لذيذة وخفيفة. كنحتاجو هنا تقريبا عندي نص كيلو ديال القرعة الخضراء، عندي تقريبا 2 حبات ديال البورو وحبه ديال البطاطا كتبقى اختياريه، اللي بغا يضيفها يضيفها، اللي ما بغاش راه الكورجيت بوحدها والبورو راه كيجيو لذاذ. كنقطعوهم بحال هكا على هذا الشكل، ماشي مشكل نقطعوهم بلاط ولا هذا، يعني كلشي راه غيطحن في الميكسور ان شاء الله. كتجي زوينه، كتجي خفيفه، يمكن لكم تقدموها غير بوحدها، راه كتجي كتشبع، كتجي زوينه. صافي كنضيفو عليها، عندنا حبه ديال البطاطا بعد ما قطعناها، كنغسلو كلشي وكنضيفو عليه الماء القياس اللي غيطيب لنا فيه الخضيره، وكنديرو عليها المليحه والابزار وشويه الزعتر صافي، وكنديروها طيب. هنا ما تصورش ليا المقطع اللي درت فيه العطريه. وهنا كناخذ واحد المقيله غنوجدو فيها الحشوه باش غنصوبو لينين. عندي هنا تقريبا نص كيلو ديال 250 غرام ديال البورو، او يمكن لكم ديروا بصله بيضاء، غير حبه ديال البصله البيضاء. عندي معلقه كبيره ديال الزبده، وتقريبا 2 معالق ديال الزيت نباتيه، وهنا عندي 2 دروسه ديال الثومه، ورقه سيد ناموسه، وشويه ديال اليازير. كنديروهم تتشحروا لنا مزيان، وكنضيفوا عليهم هنا عندي شامبينيون، كما يمكن لكم ديروا شامبينيون معلب، انا تواجد عندي هكا طري كيجي لذيذ كيجي احسن. كنخليو الكل كيتشحر على نار مهيله بطبيعه الحال حتى كيطيحوا لينا كاملين، كنحسوا بهم تشحروا. عاد كنبداو نزيدو في العناصر الاخرين. العناب كيجيو لذاذ كيجيو زوينين. بعد ما تشحروا لينا العناصر غنضيفوا عليهم هنا عندي 250 غرام ديال الكرافات اللي بطبيعه الحال راه نقيته وكلته. كنضيفو كنواصلوا التحريك بحال هكا. وعندي هنا 200 غرام ديال الكرامه حتى هو كلتو وقطعتو، وكنخليو الكل كيتشحر. كنشحروه مزيان مع ديك الزبيده كيجيو لذاذين، والبورو حتى هو كتكون فيه واحد الطيبه زوينه كيجي خفيف. وهنا غنضيفو العطريه، عندي تقريبا معلقه صغيره ديال السكينجبير ومعلقه صغيره ديال الخرقوم بلدي، كنضيفوهم على المكونات. وهنا تقريبا عندي نص معلقه ديال الابزار والملح على حسب الذوق. عندي معلقه صغيره ديال العطريه ديال الحوت. صافي كنبقاو نشحرو في الكل باش تدخل لنا العطريه اللي ضفنا. ماشي مشكل داك الماء اللي غيطلق من الكروفات والكالامار وهذا يعني غنحتاجوه لحوايج اخرين. كنضيفو هنا عندنا الهريسه على حسب الذوق، عندي هنا تقريبا انا درت معلقه صغيره.
وعندي هنايا تقريبا نص كاس صغير ديال العصير الحامض. درت غير القياس الاول، عاد غنضيف من بعد ان شاء الله. صافي، وكنواصلو التحريك ديال العناصر كامله. عندي هنا تقريبا معلقه كبيره ديال صلصه الصوجا، كنضيفوها حتى هي، تعطينا مذاق حتى وترنا مع الحوت، وكتجي زوينه بليمون، يعني ضروريه، كتعطي حتى هي المذاق ديالها. هنا طالعه الريحه يا سلام، كتجي زوينه، كتجي هاد الحشوه لذيذه. عندي تقريبا هنايا 2 معالق كبار ديال المعدنوس. ضفت المعلقه الاولى هنا مع الحشوه، والمعلقه الاخرى غنخليها حتى الاخير، تنطفي على الحشوه ديالي، عاد غنضيفها. اليازير حتى هو كيعطي مذاق زوين. راه درناه في الاول، هو ورقه سيدنا موسى. وهنا غنضيف واحد المكون اخر، يعني راه كيبقى اختياري. عندي تقريبا هنايا نص دجاجه اللي كنت سلقتها مع ورقه سيدنا موسى ودريس ديال الثومه، شويه اليازير، شويه الزعتر، وغنقطعها طريفات وغنضيفها على هاد الحشوه. يعني انا غير اختياريه ضفتها حيت كانت عندي. كنقدروا نكتفيو غير بهاد العناصر، راه كيجيو زوينين. ها هي بعد ما قطعناهم طريفات صغار غنضيفوهم، يعني غيتشربوا لينا هذيك الصلصه كامل اللي طلق لينا السمك ديالنا. يعني داك الدجاج غيتلذذ بالطيبه ديال الحوت. ان شاء الله غنقدم لكم بزاف ديال الحشوات اللي كيجيو لذاذ، ديال العناب، ديال البريوات، مسهطلات ان شاء الله. هنا ضفت داك العصير الحامض اللي تبقى ليا. كنعرفوا السمك كيبغي لينا الحامض وكيبغي شويه ديال الحار. كنبقاو نحركو هكا في العناصر حتى كيندمجوا لنا العناصر كامله. كناخدو هنا كنضيفو عندنا علبه ديال الفيرميسيل شعريه صينيه. انا خليتها هكا باش تشوفوا، يعني راه غير كتوصل العافيه كتندمج مع لا فارس، يعني راه كتطلق، ما كتبقاش شاده من الاحسن الا كان عندكم الوقت تخليوها في الماء بارد. من الاحسن كتبقى محلوله، ما كتجيش هكا مجموعه. ولي ماشي مشكل، كلشي حتى هكا باش تشوفوا راه كتحل، راه ما كتاخذش وقت، بسهوله كتحل، غير كتوصل للسخونيه وكتعاود تحل. صافي كنخلطوها، كندمجوها مع العناصر كامله. صافي ملي كنحسوا بالخليط ديالنا مندمج كنضيفوا عليه داك المعدنوس اللي بقى لينا.
كتخلطوهم مزيان حتى كتندمج لينا العناصر. صافي كنضيفو عليه هداك المعدنوس اللي تبقى لينا وكنخليوها تبرد، وكندوزو نوجدو الورقة ديالنا. هنا تقريبا عندي 500 غرام ديال الورقة ديال البسطيلة ديال البخار اللي كانت كتواجد عندي في المجمد، وجبدتها قلت نخدم بها، يعني راه مكيطرى ليها حتى شي حاجة، كتنفعنا هكا ملي كنوضعوها في المجمد الوقت اللي كنحتاجوها كنلقاوها موجودة. كناخدو هنا عندي شوية زيت الزيتون وزيت النباتية كندهنها مزيان باش كتطلق ليا ما تبقاش واقفة. كنقاد الورقة كاملة ديالي باش غنخدم، كنحطها هكا على جنب، وهاهي الحشوة ديالي بعد ما بردات غنبدا نعمر في العناب ديالي. كناخدو القياس هي ملي كتكون الورقة طرية راه كتكون من الأحسن كتساعدنا في الخدمة، ولكن لي نام راه هكا ولا لي صيغار كيجيو ساهلين في التشكيل ديالهم، كنبقاو غاديين معاها هكا بشوية بشوية وحنا كنجمعوها حتى كتجي مزيان. هاهي كتدخل الفران كتجي زوينة كتجي مقرمشة، ما كندهنها حتى شي حاجة حتى ندخل نطيبها في الفران، كنحطها على الجهة الجهة التحتانية، يعني راه كتشد راسها ما كتحل ما والو. كنبقاو على هاد الطريقة بحال هكا حتى كنكملو الحشوة ديالنا كاملة والورقة. الورقة ديالنا باش تبقى مقرمشة دايما كندهنوها غير بالزيت، اما الزبدة دغيا كتلوح. الزيت وهنا نستمتعو بشوية زيت الزيتون، يعني راه عطاتنا مذاق، كتجي مقرمشة كتجي زوينة. نتمنى ان شاء الله تجربوها بهاد الطريقة. هما العناب ديالنا بعد ما عمرناهم غناخدو واحد اللاطة اللي غتدخلنا الفران بلا ما ندهنو، ما غنحتاجو ندهنوهم حتى شي حاجة حيت اصلا دهناهم في الاول بالزيت النباتية وزيت الزيتون. صافي غندخلوهم يطيبو، وهنا عندي لاصوب ديالي غنديرها في هكا في خلاط كهربائي، غنضيف عليها عندي 200 غرام ديال القشطة طرية. اللي ما عندوش يقدر يكتفي ب3 الفرماجات ولا 4، يا اما متلتين ولا مربعين، كتجي لذيذة كتجي زوينة وخفيفة.
كنخليو معاها داك الماء ديالها فاش سلقناها، يعني راه كنخليو الماء ما كنضيعوهش. صافي غنطحنوها وغنقدموها مع لي نيم بالصحة والراحة. هو الشكل النهائي ديال لاصوب وديال لي نيم ديالنا بعد ما خرجناه من الفران. لاصوب بعد ما طحناها كتجي لنا على هاد الشكل، كتجي بنينة ولذيذة، ولي نيم تا هما كيجيو مقرمشين ولذاذ. كنرافقوهم مع شوية صلصة الحارة وصلصة الصوجا، كيجيونا بهاد الشكل من الداخل. وما تنساوش لايك والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دايما الجديد. وإلى اللقاء إن شاء الله في وصفة جديدة وحلقة جديدة إن شاء الله.